هنعمل الرز المعمر او البرام الرز المعمر على طريقة جدتي بطريقة سهلة وطعمه بجد خطير. لو اول مرة تشوفونا يا ريت تدعمونا بالاشتراك في القناة واللايك والشير. شايفين الجمال والرز ازاي مستوي والفراخ مستوية وطعمه خطير. يلا نبتدي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. انا معايا هنا صدر فرخة، هقطعه جناحات وبعد كده هروح جايه مقطعاه مكعبات. عمال نعمله رز معمر بالفراخ مكعبات بقى ليه؟ عشان تبقى قطع صغننه كده تستوى معانا بسهوله جدا، نقطعها قطع صغننه فتستوى معانا بسهوله. المهم انا معايا صدر فرخه هقسمه على 3 برامات وكان كميه حلوه قوي. المهم قطعناها مكعبات وبعد كده هديله رشه فلفل اسمر كده، يديله ايه طعم حلو. الفلفل الاسمر مع الرز بيدي طعم بجد خطير. هنمكسهم كلهم مع بعض كويس قوي كده ونحطهم على جنب لحد ما نحضر معانا الرز بتاعنا. غسلنا الرز كويس جدا وجبت البريمات بتاعتي. هحط الاول مقدار الرز بتاعي في البريم وهسيب حوالي صبع كامل عشان لسه انا هحط طبقتين تانيين. فوزعت الرز وبعد كده هحط قطع الفراخ بتاعتنا وبعد كده اجيب اكمل بقيه الرز بتاعنا. هقولك على سرين بقى يخلي معاكي وش البرام احمر وحلو كده ويدي طعم اللي هو الطعم الجميل بتاع جدتي. انا كده ايه، وسعت ايه الفراخ اللي معايا كلها. هغطي بالرز يا دوبك ان انا هغطي بس الفراخ، مش ان انا هعمل بريم، لا ده انا هغطي ويكون في فاصل كده مكان عشان انا هحط ايه الميه واللبن بتاعنا. حطي بقى السمنه البلدي، رز معمر يعني سمنه بلدي. حطي الملح الحادق بتاعك وبعد كده اللبن بتاعنا بيكون لبن كامل الدسم بالكريمه بتاعته، واكون مسخناه عشان يسهل معايا الرز يستوى بسرعه جدا. اظبط معيار الميه بتاعتي وانا دايما بشيل وش الكريمه. تحطي كده معلقه على وش اللبن من فوق وش برام الرز ودخليه الفرن، ويا سلام على الجمال والطعم والريحه ولونه، بيدي طعم روعه بجد. دخليه الفرن بقى بتاعك، كوني مسخنه الفرن قبليه، وطبعا كمان كنا مسخنين كمان اللبن فما خدش معانا وقت في السوا كتير. شغلي بقى الهوايه معاه عشان يحمر فوق وتحت، والف هنا وصح عليه. بجد طعمه وريحته روعه. شوفوا جماله طالع عامل ازاي، والفراخ بتاعته من جوه مستويه وما فيش اي حاجه فيه، طالع مستوي جدا وطعمه روعه. لو عجبكم الفيديو والطريقه يا ريت تدعمونا بالاشتراك في القناه واللايك والشير. احفظوها بقى وشوروها لرمضان. كل سنه وانتم طيبين، ربنا يا رب يبلغنا شهر رمضان المبارك وينعاد علينا بالخير والسعاده يا رب، وربنا يجعلها ايام مفترجه علينا. واللي حابب اي وصفه في اي حاجه يبعتها لي ان شاء الله هنزلها له. كل سنة وانتم طيبين، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة من قناة لمة العيلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.